نكملوا في ال module bonus. Donc هذا c'est un module bonus بالنسبة لل formation gratuite. باش نشوفوا شنو معناها un plan d'action في ال marketing digital. Donc وقت اللي نجي نخدموا في ال marketing digital، on doit mettre en place un plan d'action باش نعرفوا كيفاش نخدموا. Donc في ال plan d'action هذا، généralement نشوفوا اول حاجة les objectifs نتاعنا، علاش نعملوا في ال marketing digital، شنو نحبوا منه. من بعد نخدموا على ال cible، كما قلت لكم en fonction من ال cible من بعد باش نخدموا الخدمة الكل. عندنا ال buyer persona. ال buyer persona هو المشتري المثالي، هذا معناه نجسدوه، معناها نحطوه قدامنا كانوا اعز client عندنا، كيف هو، شنو باش يكون، شنو هي المخاوف نتاعو. من بعد باش نشوفوا la conversion، معناها كيفاش نكونفيرتي l'audience، ال budget، كيفاش نحطوا un budget، كيفاش نحسبوه، والاستراتيجي تاع ال marketing digital. احنا لهنا باش نحكي juste على les objectifs وعلى cible. Donc هذا principalement باش نحكيو عليهم. Donc les objectifs نتاعنا نحن، مهم برشا، il faut définir ديما les objectifs قبل ما تبدا تخدم. واهم حاجة في ال objectif هذايا، donc يجي باش نحط une stratégie ناجحه، ما نجيش نقول هاي باش نتلانسا هكا، لازم نحط قدامي une stratégie. انا باش نخدم اليوم على فيسبوك، شنو هو l'objectif نتاعي؟ ولا كي باش نخدم على انستغرام، شنو هو l'objectif نتاعي؟ ولا كي باش نخدم انا على ال SEO، شنو هو l'objectif نتاعي؟ كي باش نلانسي une campagne، كيما رينا معناها في ال publicité، يقول لك direct شنو هو l'objectif نتاعك، est-ce que notoriété، est-ce que tu veux avoir plus de ventes، et cetera. Donc il faut toujours définir les objectifs قبل ما تبدا تخدم، باش يبدا عندك un repère تقيس بيه، معناها مش باش تقيد روحك، يبدا عندك un repère. Donc les objectifs هذوما، نحكيو على les objectifs SMART. SMART هذيا معناها c'est un acronyme هو تاع خمسة حروف، باش نشوفوهم شنو هما. Donc objectif SMART باش يكون، باش نجمو ننجحوا، اول حاجة لازم يكون spécifique، لازم يكون clair et précis. معناها مش نجي نقول والله l'objectif نتاعي page نتاعي هكا تكبر وكا، ça c'est pas un objectif spécifique. لازم l'objectif نتاعي يكون clair et spécifique، لازم يكون mesurable، نجم نقيسو. يعني نقول انا مثلا راني باش نعمل une croissance تاع 10% في les commandes تاعي كل شهر مثال، فهمتني؟ Donc mesurable، atteignable. ما نجيش نحط لروحي barre الفوق، نقول والله عندي budget تاع 100 دولار وباش نخلط 1 مليون، 2 millions de followers مثلا sur انستغرام، هذا ماهوش atteignable. لازم des petits واحدة des petits objectifs atteignables، لازم يكونوا réalistes ولازمهم يكونوا timés. يعني باش نجم ننجح في l'objectif نتاعي، لازم يكون spécifique واضح على الاخر، يلزم يكون mesurable، نجم نقيسو، يلزم نجم نخلطلو، لازم يكون واقعي ويلزم محسوب في الوقت. يعني في 6 اشهر راني باش نعمل كذا، في كذا راني باش نعمل كذا. في ال démarrage ديما ننصح انك تخدم des objectifs قصار، تاع شهر، تاع جمعه، des petits objectifs واضحين اللي انت باش تحس اللي فما progrès. ما تحطش des objectifs على عام وعلى عامين، راهو ما يخليكش تنجح هذايا. بالعكس، حط des petits objectifs. فما حتى une méthode تسمى Excellior. ال méthode هذه معناها يقول لك كل نهار خير من خوه. معناها ثم شركات، مثلا احنا في ال e-commerce يقول لك 2% c'est top في ال conversion، فما شركات وصلت ل 4%. يقولوا اليوم شو عملنا؟ عملنا 2، يقولوا غدوه 2.01، بعد غدوه 2.03، بعد غدوه 2.0. يعني نحاول ال complexe نتاع ال chiffre هذاك، ال seuil اللي محطوط، وبداو يفوتوا فيه. Donc هذوما SMART، نعاودوهم: spécifique، mesurable، atteignable، réaliste et timé. Donc هذوما les objectifs SMART. اول حاجة يخليك تفهم انت روحك شنو باش تخدم، تعرف روحك على شنو باش تقدم وشنو باش تعمل بالضبط. اذا كان ما تخدمش بال méthode des objectifs هذه وتخدم في المهموته، راهي تنجم تعطيك، مش ما تعطيكش، ما عندكش repère، ما تعرفش روحك انت قاعد تنجح، قاعد تطلع، مش قاعد تطلع، est-ce que بالحق باهي تعمل فيه، مش باهي، ما عندكش حاجة تقيس بها. Donc كيفاش نعملوا؟ اول حاجة on définit les objectifs. شنو هما les objectifs نتاعنا؟ لازم يكونوا واضحين. من بعد on met en place une date. كيما قلت لكم، تنجم تحط شهر، تنجم بالجمعه. انا personnellement نخدم بالجمعة ديما، ما نفوتش. معناها الجمعة هذه يلزمني نعمل كذا كذا، ولا max ساعة ساعه، كنا نقول بالشهر، اما réellement بالجمعة راهو اعز حاجه. بعد تحط des KPI. في les KPI هنا فما عباد يقول لك يحطك في 20 KPI، تحط 1 KPI، 2 KPI ياك هو nombre de commandes نتاع، chiffre d'affaires total، nombre de followers اذا كان تحب تولي influenceur، ما نعرفش، nombre d'heures vues sur يوتيوب اذا كان تحب تولي youtubeur، nombre de commandes على ال site نتاعي. هذوما تحط un KPI هو اللي باش يخليك تاخذ les repères وكل حاجة كيف تجيك بعد تسال عليها سؤال pourquoi. تهبط حتى في trois niveaux: pourquoi عندي اليوم 10 كماندات؟ علاش؟ على خاطر ما صرفتش برشا sponsoring. علاش؟ على خاطر ما عنديش برشا عرفش انا كاش. علاش؟ على خاطر société de livraison ما خلصتنيش. Donc لازم société de livraison تخلصني باش نعمل. Donc هذا مهم ياسر، تهبط 3 pourquoi هكا de suite، تلقى ديما des réponses claires. Et يلزم نحط un plan d'action، لازم نحط قدامي un plan d'action واضح باش نجم نتبع عليه.. Donc لهنا مهم ياسر انك tu formules les objectifs، لازم يكونوا واضحين، لازمك تكتبهم، تقيدهم، تحطهم في تابلو قدامك، تحط ديما des rappels لروحك، هذا هو باش تنجح. Donc un exemple d'objectif SMART، donc spécifique، نقول انا باش نطلع taux de conversion تاع les visiteurs على ال site نتاعي انا. Donc لازمني نخلط une augmentation de 20% في taux de conversion. اذا كان عندي un taux de conversion ما نعرفش انا كان 2، لازمني نردو 2,4 مثلا. Atteignable، donc je dois mettre en place des optimisations نتاع ال page نتاعي، فهمت، page de produit. باش نجرب page AB، alors test AB معناها باش نعمل une page A، باش نعمل une page B، باش نكونفيرتي على هذه ونكونفيرتي على هذه ونشوف ما هي قاعده تبيع خير. نجم راهو ساعات معناها une simple modification نتاع اللون نتاع bouton ajouter au panier بدل لك taux de conversion، ينجم texte يبدل لك، نجم page هذه بالعربي، page هذه بالفرنسي، غير اللي بالعربي يخدم لك خير. على الاخر des astuces صغار على الاخر mais يطلعوك. Réalisable، donc هنا نجم انا نعملهم. Donc هنا باش نمشي نستعمل ال retour des clients، soit باش نكلمهم، soit اذا كان عندي Hotjar باش نتفقد شنو الحاجات اللي خلقتهم في ال site. Donc فما des outils كيما هكا يخدموا لك، soit باش نقعد نتراكي في les statistiques نتاعي ونشوف les pages de sortie اللي قاعدين يخرجوا. Et timing، نقول مثلا réaliser l'objectif هذايا dans les 6 prochains mois، et donc نبدا نخدم ونعس عليه. كما قلت لكم، بالنسبه اللي مديمارين business جديد، خدموا ديما ب des objectifs يا بالنهار يا بالجمعه، تو تشوفوا. به، donc la partie 2، c'est la cible. كيفاش نحددوا ال cible؟ قلنا ال cible مهمه ياسر. Donc هنا نحكيو على l'audience اول حاجه. Donc لازمني نشوف défi الاولاني l'audience. ما نقولش toute la Tunisie. صحيح produit نتاعك ينجم يشري toute la Tunisie، mais انت tu es en phase démarrage، لازمك تختار cible واحد. تقول انا ال cible نتاعي خويا نساء âgées entre 30 et 40 ans تخدم استاذ، ولا امراه âgée entre 30 et 40 ans شاده الدار، ولا امراه âgée ما نعرفش entre 60 et 65 ans، فهمتني، وعندها كذا كذا وموجوده كان في ال Grand Tunis. قد ما تصغر ال cible نتاعك من الاول، قد ما ال chiffre d'affaires نتاعك يكون خير. قد ما انت باش تكبر ال cible نتاعك، قد ما باش تتعب وما تنجمش ترضي العباد الكل. Déjà هاك تشوفوا في restauration، في الواحد restaurant libanais، restaurant syrien، restaurant italien، restaurant درا شنو، قاعدين نمشيو coffee shop، قاعدين عمال نمشيو في spécialisation. Donc انت كيف كيف، قد ما باش تصغر في ال cible نتاعك وتكون كاسح مع روحك في الحكايه دي وتقول ميسالش شو OK تونس كامله، اما انا ال cible اللي حاجتي بها الاولانيه هي ال cible الفلانيه. Donc l'audience هذه يلزمك اول حاجه تعملها، يلزمك تقنع روحك انت بال audience نتاعك انت. من بعد يلزمك ال produit نتاعك انت تخمم بيه، est-ce que يمشي معاها ولا لا. لهنا نحكيو على ce qu'on appelle un product market fit. Donc le product market fit يعني c'est un produit qui trouve son marché. Donc اذا ما عندكش un product market fit راك ما تبيعش. اذا ال produit بتاعك غالي مثلا ما يمشيش مع الواحد، ماهوش تبيع. اذا ال produit بتاعك انت رخيص على الاخر مثلا وينجموا يشكوا فيه. لازمك تلقى l'équilibre بين ال produit وال marché نتاعو. Un bon produit qui trouve son marché هو ال produit ال gagnant. راه يقول لك ال winner product، ال winner product c'est généralement un produit qui trouve son marché. حاجه مهمه ياسر، وقت اللي نختاروا ال cible نتاعنا نحنا، باش نبداو نفهموا كيفاش باش نحكيو معاها ال cible، خاطر مش كيما نحكيو مع cible ما نعرفش X كيما نحكي مع cible Y، مش كيما نحكي مع راجل كيما نحكي مع امراه، مش كيما نحكي مع ولد صغير كيما نحكي مع راجل كبير. فما فرق ما بيناتهم مهم. Donc في stratégie digitale مهم ياسر انك انت تختار un groupe spécifique من العباد، هو اللي باش تخدم عليه، هو اللي باش تركز عليه. لو كان نشوفوا احنا حتى في الحروب ولا في الواحد، يدخلوا بالطرف بالطرف، يدخلوا البلاد هذه بعد البلاد هذه بعد البلاد هذه حتى لين يكتسح البلايص الكل. حتى في ال social media، معناها كان نشوفوا احنا يوتيوب مثلا، عام كذا كذا شد على الثورات، من بعد هي شد على كذا، من بعد شد على حاجه تضحك، ومن بعد شد على les artistes. يبداو كل مره يعملوا حاجه، كل مره يشدوا cible يخدموا عليها، وهذاك هو اللي يخليك تقدم بخطى ثابته. Donc choisir l'audience هذه كيفاش تصير؟ لازم نختار اول حاجه الجونر، نختار l'âge، une catégorie d'âge معينه، نختار une situation familiale، ال lieu نتاعهم وين، ال niveau d'études والا profession معينه، les intérêts نتاعهم وال hobbies نتاعهم et le revenu. Donc باش تختار l'audience لازم نختار عباد ملمومين مع بعضهم في نفس الكادر هذا. نلقى عباد مثلا intéressés بال cosmétique، intéressés بال healthy food، intéressés بكذا. كي نختار ال cible هذه، معناها تحب ولا تكره، pour même cible ريتها في تونس باش تلقى minimum عندك 1500 ولا 2000. 2000 واحد انت كان ترد بكل كليونات راك عملت 2000 commandes، mais اكتسحت 100% d'une cible. وفي ال business معروف انك انت تشد cible وتاخذها 100% خير 100 مره من انك تخدم على تونس كامل وما عندكش حتى 1%. Donc ال cible هذه لازمك تتاكد من ال qualité des campagnes اللي قاعد تخدم عليها، t'optimiser les ressources نتاعك و les budgets نتاعك وقت اللي تبدا ال cible نتاعك واضحه، et surtout تبدا عندك meilleure relation client، على خاطر ال cible هذيك الكل تلقاها تحكي في نفس اللغه. معناها الكل عندهم نفس ال souci وعندهم نفس المشاكل وعندهم نفس طريقه اللبسه ونفس طريقه الواحد، يعني presque تحكي في نفس ال niveau. فما فرق كبير بين انت مثلا وحدك شاد support client تسويتشي من امراة عمرها 60 سنة تنجم تقعد معك ساعة في التليفون، وبين واحد شباب فهمتني عمره 18 سنة مزروب وحتى في اللغة نتاعو ما فهمتوش، وبين امراة عمرها 40 سنة ما نعرفش كادر هذوما متغشوا واحد كل على اعصابه فهمتني وتحب في فما فرق ما بيناتهم. انت باش تنجم تبدا عندك une bonne relation client لازمك تكون خادم على نفس ال cible. هذا هو اللي باش يخليك تقدم. déjà حتى في الشركات الكبار توا مثلا معناها كيما مايكروسوفت وكل، معناها يقسمون par métier ولا ما عادش يقسمون par produit. يجي يقول لك هذا مثلا responsable secteur santé، وهذا responsable secteur immobilier، وهذا responsable كذا. قبل مثلا في مايكروسوفت كان يقول لك هذا Excel، هذا Word، هذا كذا. ادخلوا les sociétés الكبار تلقاهم par secteur يكلاسيو، على خاطر جماعة ال secteur يحكيو فرد jargon، يحكيو فرد لغه. donc بالنسبة لي هو جاي حل مشكلة ال secteur هذا، وهذا مهم برشا حتى لجماعة ال freelance. راه اذا باش تخدم site web ولا video editing ولا حاجه، مش كيما تخدم القهاوي ولا ريستورانات، كيما تخدم ما نعرفش انا les infopreneurs، كيما تخدم جماعة ال e-commerce، كيما تخدم في شو اسمه، كيما تخدم جماعة l'événementiel. كل واحد عنده متطلبات نتاعو وعنده ال jargon نتاعو وعنده des attentes معينين معناها من الفيديو هذيك ولا من ال site هذاك. donc انك انت تاخذ niche وحده وتخدم عليها خير بياسر من انك انت تخدم على plusieurs niches. donc كيفاش نعمل ال ciblage؟ اول حاجة لازم نحلل ال marché نتاعي، نفهمو، je le segmente، نكلاسيه بالعمر بالواحد. من بعد هي j'analyse. donc هنا نستعملوا des outils مهمين كيما les réseaux sociaux، كيما Google Analytics اذا كان عندك un site، اذا كان عندك un CRM tant mieux، sinon فما Google Trends راه نجم يعطيك حتى معناها شنو اللي ماشي شنو اللي مش ماشي. فما d'autres outils راهو كيما l'intelligence artificielle راهي تعاونك على الاخر في الحكاية هذوما. et من بعد donc تعمل un feedback، donc وتاخذ enquête باش تشوف خدمتك مشات مليكة ولا لا. donc voilà، نتعداو فيسع فيسع نشوفوا ال buyer persona. donc ال buyer persona هذايا هو قلنا المشتري المثالي. donc هنا باش نجي انا باش نحاول نجسد، ما قلنا اخترنا ال cible وكل وشفنا ال cible هذه كيف هي، donc باش نجيو نحاولوا نجسدوه. donc ال buyer persona هذا je le définis en fonction من les outils. ساعة فما des outils في ال marketing digital طيار على الاخر اسمهم ChatGPT، تنجم تعطيه انت يطلع لك راهو ال buyer persona حاضر. معناها هذا c'est un travail قبل qui prenait énormément de temps باش تتخيل انت الانسان هذا كيف هو، واش يحب واش ما يحبش. تو تدخل ChatGPT يقول له اعطيني fiche تاع buyer persona تاع فلان الفلاني عمره كذا كذا يسكن في كذا كذا، تو تشوف شو يخرج لك. donc buyer persona principalement اللي نحطوه هو الاسم نتاعو، نقول مدام خميسه درجه شكون، نحط معناها بالاسم باللقب، نحط له حتى une photo كان نحب معناها pour humaniser le profil، نحط les informations démographiques نتاعو، العمر واحد الكل، les objectifs et motivations نتاعو، نقول هذايا راهو il est intéressé بكذا كذا، هذا soucieux بقرايه صغارو، بالنسبة له قرايه صغارو مهمة برشا، هذا intéressé ياسر بلمجة ولادو، intéressé بلمجة ولادو، يحب لمجه healthy لولادو. نحكيو على gamme فما 10000 واحد، اذا انا نعرف je communique معناها شو ال message كيفاش يتبدل، ما عادش نقول له ما عرفش بسيسه healthy، وليت نقول له لمجه صغيرك healthy، فهمت؟ ما تشريش اللي يجي لصغيرك، دلل ولدك بلمجه healthy. donc لهنا مسيتو انا direct في ال besoin نتاعو. من بعد donc défis et points de douleur، نعرف اللي هو يخاف من السكر مثلا، يخاف لو ولده ياكل ماكله من الشارع، يخاف لو ولده يمرض له، donc لهنا نلعب له على ماكله نظيفة. le comportement d'achat، نعرف اللي هو باش يشري حاجة لولادو ما يحسبهاش، فهمتني؟ donc يشري. الاخر نعرفه لا ما يشريش، شادد يدو، نعرفو قحاف، هذا كان نعملو ال promo. et donc نختار شنو les canaux de communication préférés، نعرف اللي buyer persona نتاعي هذا راهو يموت على الانستغرام، ولا هذا يحب التيك توك، ولا هذا راهو عايش في فيسبوك، والا هذا راهو يتفرج ديما على les podcasts في اليوتيوب، donc هذا كان نمشي له على اليوتيوب، والا نعرفوا ديما قاعد يلوج في جوجل نمشي له بال SEO. donc كي نفهم انا ال buyer persona نتاعي كيف هو وشنو يحب، وقتها نجم نستعمل les canaux نتاعي rapidement. نعرف فهمت مليح client تاعي، عندي سيدي نموذج نتاع 1000 clients، نعرفهم واش يحبوا واش ما يحبوش، نعرفهم وين يلوجوا، فاهمهم مليح مليح، نمشي لهم direct انا لل réseau نتاعهم، نمد لهم message adapté خدمتهم هما، contenu adapté للحاجة اللي يشوخ عليها، يوليو des clients صحاح من عندي. donc هذه معناها pour résumer خدمة ال marketing digital الكل، c'est passer le bon message au bon moment à la bonne personne au bon endroit. هذه هي معناها باش تنجح مليح مليح. donc كيفاش نعملوه احنا هذا الكل؟ كيما قلت لكم on collecte donc ال data نتاعنا، نشوف شنو هما les tendances Google Trends. بلاصه طياره على الاخر كان تحب تشوف tendances de recherche. ChatGPT كيف كيف، surtout اللي عنده ال version payante. الذكاء الاصطناعي راهو طياره على الاخر في الحكايه هذوما يعاون. من بعد donc باش نبدا نخدم انا ال fiche نتاعي باش نصنع ال création نتاعو واحد الكل، ومن بعد donc باش نبدا نخدم على روحي في ال marketing digital، donc باش نستعمل les canaux كيما كنت نحكي لكم تو. Donc ال création تاع ال buyer persona حاجه مهمه ياسر، ما نحقروهاش، نردوا بالنا بالحق، معناها ما تلعبوش بها. راهو وقت اللي يبدا عندك ال buyer persona قدامك الخدمه كل تسهل، كلها تسهل. معناها انا personnellement في ال projet نتاع زمني، معناها العامين الاولانيين كل عندنا ال buyer persona نتاعنا واضح، le message واضح، كيفاش نخدموا واضح، فهمتني؟ Et on a très bien réussi الحمد لله ربي في الحكايه هذه. Donc حاجه مهمه برشا، اذا ال buyer persona نتاعك خدمت عليه وبديت تخدم، مثلا انت حسبت لي فما 1000 واحد، من 100 واحد الاولانيين ما شراوش، je revois mon message، je revois اموري، sinon نجم حتى je revois ال buyer persona نتاعي كامل. L'avantage في ال marketing digital راه التبديل ساهل، المعاوده سهله، ماهوش كيما ال physique. Voilà, donc merci infiniment. ان شاء الله تكون عجبتكم معناها هذه ونفعتكم، ويعطيكم الصحه على المشاهده.